سيدي الوالي عطاني دار، ربي يستر، عطاني دار، بصح عطاني دار تعب وفي خدمه. عطوني الدار باش ندير bébé. دوكا راهم جايين توام، مش توام، صافي تعبت كي عطوني الدار بديت نتعب. دوكا خصني غير خدمه، خدمه ان شاء الله يا ربي. هاهو ولا شتو فيها مواطن صالح وموهوب، خصني غير خدمه. قلبت عليا الجزائر وروحت لقاتني، كنت ندخل فرنسا انا الاول، انا الاول في، بصح انا ما خدمه ما كاينش. انا عندي سيدي الوالي ناس ملاح، تهلا فيا. هضري هضري، انت قاعد تهضري، انت اللي هضر لي روحي. خدمه نخدم انا، انسان خدام ما نشوفني ماركي، انا جات لك ماركي، كيف ماركي؟ انت روح لك تهربوا، انت ماركي ولا شفتوا فيها؟ وشنو سيدي الوزير ولا شفتوا فيها؟ نفرح كي انتم هذا كان ندعي ربي نتلاقى بوزير، تلاقيت كاع بهم، وزير الداخليه، وزير النقل، وزير الفلاحه، وزير البطاطا، هذا غير انتيا اللي وصلنا. التليفون تاعك؟ 0798 07 تعطيني 0798 15 15 98. كامل الناس مليح، ربي سبحانه وتعالى بالعقل ما تفريش 98 بالعقل بالعقل ما يروح. 15 94 93. ما تمدوش، ها ما نمدوش. ما تمدوش حتى واحد. صح الله يعطيك الصحة سيدي الوالي. نخدم. استنى، انا اللي نجي نخرجك منها. اعطيني فوطه معاه، عطيني سيدي الوالي. جبت السيت يلا ما يتاعش، خلي بيك دير لي photo. يا بري عليك. والله يا ما يا عمتي، صور صور يا ما ما راني نسرع عشان ما كاين تنعبر عبرت كلش. صور، اسمح لي، واحد زيد زوج ثلاثة عمر أنا هاي سيدي الوالي. الله تصور معايا أنت. لا صافي.